كان الخليفة الراشد هارون الرشيد شديد الذكاء سريع البديهة، ويمتلك من الفطنة والذكاء ما لا يمتلكه غيره. وفي أحد الأيام وهو جالس في مجلسه بين وزرائه وعلمائه، دخلت عليه امرأة من آل فلان، وكانت هذه المرأة ناقمة كارهة لهارون الرشيد، حتى لم يكن على وجه الأرض أبغض إليها منه، ولكنها كانت امرأة شديدة الذكاء، فلم تواجهه بالكلام، بل دعت له بقولها: يا أمير المؤمنين، أقر الله عينك وفرحك الله بما آتاك وأتم سعدك، لقد حكمت فقصدت. فرح الوزراء ومن حول الخليفة بدعاء المرأة لخليفة المؤمنين هارون الرشيد، على عكس الرشيد نفسه. فقال لها الخليفة الرشيد: من تكونين أيتها المرأة؟ فقالت المرأة: أنا من آل فلان، ممن قتلت رجالهم وأخذت أموالهم وسلبت نوالهم. فقال هارون الرشيد: أما الرجال فقد مضى أمر الله فيهم، وأما المال فمردود إليك. ثم ذهبت المرأة، فتعجب من في المجلس من فعله، ثم قال لهم: أتدرون ما قالت المرأة؟ قالوا: ما نراها قالت إلا خيرا يا أمير المؤمنين. فقال الرشيد: ما أظنكم فهمتم قولها. أما قولها أقر الله عينك فهي تدعو علي بالعمى، فقرار العين أي سكونها عن الحركة. وأما قولها وفرحك الله بما آتاك فهي تقصد قول الله تعالى: حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة. وأما قولها وأتم سعدك فهي تقصد قول الشاعر: بكل شيء إذا ما تم نقصان، ترقب زوالا إذا قيل تم. وأما قولها لقد حكمت فقصدت فهي تقصد قول الله تعالى: وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. فتعجب الحضور من ذكاء المرأة، وكذلك من سرعة بديهة الخليفة أمير المؤمنين هارون الرشيد. يحكى أنه في يوم من الأيام جاء رجل إلى إياس بن معاوية يسأله قائلا: هل تضربني إن أكلت التمر؟ فرد إياس بن معاوية قائلا: لا. فسأله الرجل من جديد: هل تضربني إن شربت قدرا من الماء؟ فقال إياس: لا. فقال الرجل مبتسما في خبث، ظنا منه أنه غلب إياس بن معاوية: إذن لماذا يكون نبيذ التمر حراما وهو خليط بينهما؟ فقال إياس: إن رميتك بالتراب هل تتوجع؟ قال الرجل: لا. فقال إياس: ولو صببت عليك قدرا من الماء هل ينكسر أحد أعضائك؟ قال الرجل: لا. قال إياس: ماذا لو صنعت من الماء والتراب طوبا وتركته يجف في الشمس وضربت به رأسك؟ قال له الرجل: ينكسر الرأس. قال إياس: ذاك مثل هذا.